يا الله. بسم الله بارك الله خوتي المشاهدين. انا ولاله فاطمه غادي نقدموا لكم جوج طواجن. هي غدير لكم المدربل. هذا المدربل راه بلدي معروف عند المراكشيين، وانا غادي ندير واحد الطاجين سلاوي، وانتم دعمونا باللايكات وكنشكر المشاهدين في المغرب وخارج المغرب، وحنا غنبداو على بركه الله. يلا بسم الله بارك الله خوتي المشاهدين. انا ولاله فاطمه غادي ندير واحد جوج طواجن التحدي. هي غدير لكم المدربل، وهذا المدربل راه معروف عند المراكشيين كيدير بالدنجال والحمص، وانا غادي ندير ديال السلاوي، وغنديروا التحدي، وغادي نشوفوا كيفاش غادي يجيو الطواجن. بسم الله. السلام عليكم مشاهدينا الكرام. هذا غير واحد الفاصل ان شاء الله ورجعوا الفيديو. اليوم ان شاء الله جينا نشاركوا معكم واحد المشروع لاول مره. يلا بدينا ان شاء الله يا ربي بمناسبه عيد الاضحى من قلبنا ومن دارنا ان شاء الله يا ربي. بمناسبه عيد الاضحى جينا نشاركوا معكم هذه الباقه اللي هي عباره على العسل. هذا العسل ديال الليمون كيلو عسل الليمون، وهذا ديال الخروب تقدروا تا هو فيه فوائد كثيره وتقدروا تزينوا به المائده ديال الافطار نهار العيد ان شاء الله يا ربي. وكيلو ديال املو باللوز وزيت اركان تا هو راه طبيعي واش خلاها مخدوم على اليد وطبيعي بالمعقول. عندنا لكم عروض خاصه الناس اللي غياخذوا من عندنا الاوائل ان شاء الله يا ربي. عندنا لكم عروض خاصه بمناسبه عيد الاضحى ان شاء الله يا ربي. وعندنا جميع انواع العسل. عندنا العسل الحر، عندنا العسل ديال السيدر، العسل ديال الكاليبتوس، الفرنان اللي طلبتوها مرحبا بكم على الراس والعين، والتوصيل داخل المغرب وخارج المغرب. الباقه ديال عيد الاضحى ما غادي تكونوا الا كتشجعونا باش ان شاء الله يا ربي نطوروا من المحتوى ديالنا ونوصلوا ان شاء الله يا ربي هذا الخير لاي دار مغربيه ولما لا للعالم ان شاء الله يا ربي. ايوا كنقول لكم عيد مبارك سعيد وخليكم مع الفيديو ان شاء الله يا ربي.
نشوف.
تبارك الله. طاب بسم الله تبارك الله. هاد الخير راه طاب، طاب وخاطر مع راساتك. يلا نهزوه. بسم الله بسم الله. بسم الله. انت تشوف السير الخير طاب وبيت الله بارك الله. اخوتي انا غادي نوريكم الطواجن اللي درنا. شايدميا الحرة دار الطاجين ديال المدربل، انا درت الطاجين ديال السلاوي، وحنا درنا بيناتنا واحد التحدي وغادي نذوقوا. انا غادي نذوق الطاجين ديال المدربل وهي غتذوق الطاجين ديال السلاوي، وغادي نشوفوا شكون اللي جا مزيان. يلا واحد يلا بسم الله بارك الله. ثلاثة. بسم الله بارك الله. هذا انت هو يذوق معنا. هاك حنا غادي نذوقوا الطاجين هذا ديال المدربل. نشوف فيه الحمص. نقول الصراحة ما تكذبش، لا خايب قول خايب، لا زين قول زين. مدربل بنين الله يعطيك الصحة، ما عندي ما نقول، معقول طاجين. وهذاك وهذاك ما عندي ما نقول. لكن نشوفوا هذا. بسم الله توكلنا على الله. السلاوي بالنجيلة. صراحة سوبر طايب على حقه وطريقه، مخير، جهدو في الملحة، جهدو في كل شيء. الله يعطيك الصحة. عندي ما يتسالك، انا كنقول الله يعطيك الصحة، كلشي هو هذا. يلا اخوتي المشاهدين، هادو هما الطواجنات ديالنا اللي تشاركنا معكم. التحدي ديالي انا وعبد الرحيم. انا درت الطاجين ديال المدربل وهو دار الطاجين ديال السلاوي، وهما جاو على حقهم وطريقهم وبسلامة والسلامة. والله يطاوي اللامة. ما تنساوش منكم فاطمة الشايدمية الحرة من اللايكات والبارطاج وشي كومونتيرات يكونوا زوينين. وما تنساوش مشاهدينا الكرام تقولوا لنا شكون اللي يربح في الكومونتيرات، واش الطاجين ديال السلاوي ولا الطاجين ديال المدربل. وحنا كنتسناو الكومونتيرات ديالكم. يلا بسلامة والسلامة والله يطاوي اللامة. الى فيديو اخر ان شاء الله.